لنتعلم كيف الخلايا التي تتشابه مع عملية الشلط تتلون. إذا نحن إذا لدينا جدول، وهذا الجدول فيه بيانات ونحن طلبنا عمليات البحث، كتبنا كلمة موجودة، فهذه البيانات تتلون ويتم عرض الناتج أنه تم إيجاد 2 من جون الموجود في جون. كيف تم ذلك؟ لدينا متغير الأول يعطي المجال، متغير ثاني يعطي رقم، متغير ثالث يأخذ احتمالات عدة. الذي يأخذ احتمالات عدة المتغير الثالث نضمه مع أداة إدخال. هذه الأداة تدخل في صندوق الإدخال ويتم عملية البحث في كل المجال الموجود في هذه الورقة. هذا المجال تبحث عنه، إذا توافق الجيم الخلية الأولى مع السين مع السي التي تم إدخالها من قبل المستخدم، فإذا الناتج مكان ما هو موجود يتلون بخلفية خضراء، والآي تزاد 1، فإذا تأخذ الخلية الثانية والثالثة والرابعة، وفي الأخير الآي هي التي تحسب كم مرة تم التلوين، ويكتب أنه تم البحث على 2 أو على 3 من هذه الأرقام، من هذه البيانات. يعني نفترض نحن سجلنا 35، لم يتم البحث لأننا نبحث عن قيم نصية ليست قيم رقمية، فإذا تم إيجاد النص المطلوب. البرمجة بسيطة جدا ومفيدة لكم ولكل المهتمين في الإكسل. نلتقي غدا إن شاء الله.